رمضان الكريم على الابواب وراكي تخمي واش تشري توابل هذا العام. عليك وعلى هاد التوابل الشرقية اللي ريحتهم عبت لي الكوزينة قبل ما نفتح العلبة. شوفوا لي هذاك l'emballage كيفاش يجي، يعني يوصلوا كيما راهم فيهم، يعني كمية كبيرة والسعر تاعهم ما شاء الله. انا بالنسبة لي هما ارخص يعني السعر في الجزائر، وتشروهم هكا ب les packs كيما تقدروا تشروهم يعني بالعلبه الوحدة. راهم متواجدين في les supérettes كامل اللي في وهران ولا في عين الترك، راح نخليه لكم في صندوق الوصف اللي بغات يعني تروح تشريهم من les supérettes. شوفوا ما شاء الله يعني الكمية ما شاء الله تبارك الرحمن. كاين علبة فيها التوابل الاساسية وعلبة فيها التوابل الخاصة. بالنسبة للعلبه اللي فيها التوابل الاساسية فيها 11 un sachet، والعلبه اللي فيها التوابل الخاصة فيها 10 تاع les sachets. يعني ما شاء الله تبارك الرحمن. 24 سنة ماشي تاع البارح ولا تاع اليوم. نتمنى حبيبه قلبي اللي بغاو يشروا التوابل شهر رمضان الكريم نخلي لكم الصفحة نتاعهم الرسمية في صندوق الوصف اللي تتواصلوا معاهم باش هكا يعني تكوموندوهم. شوفوا لي هذاك يعني l'emballage نتاعهم حتى في العلب يعني محكمين الغلق. بالنسبة للتوابل الاساسية حبيباتي فيها فلفل الكحل، فيها الكمون، فلفل الاحمر الحلو، فيها راس الحانوت، قرفه مطحونه، قرفه تاع الخشب ولكم والحرور الهندي، وفيها فلفل الاحمر الحار وسكنجبير. اما بالنسبة للتوابل الخاصة يعني حتى هي فيها توابل يعني ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا لي هذوك التوابل الاساسية حبيباتي، يعني كمية ما شاء الله تبارك الرحمن. يعني شوفي ما تروحيش تشري التوابل بالبزاف لانه هما اصلا كي يطولوا يضيعوا. ما ننصحكمش انكم تشروا التوابل كمية كبيرة. شوفي هذاك اللون نتاعهم، شوفوا لي القرفه تاع العود شحال فيها، يعني كمية كبيرة صدقوني، والسعر نتاعهم في متناول الجميع. شوفوا راني نجبد فيهم والريحه راني غير نعطس، يعني ريحتهم قوية وقاطعه ما شاء الله. ننصحكم بهم حبيباتي غاليتي، يعني اللي بغاو يشروا اللي راهم هنا في وهران ولا في عين الترك غادي نحط لكم كامل les supérettes اللي متواجدين يعني هنايا في وهران، واللي بعاد التوصيل يعني حتى لباب الدار ولا للمكتب متواجد يعني كامل الولايات يعني اللي في الجزائر. والسعر نتاعهم حبيباتي هذه العلبة التوابل الأساسية فقط ب100,000، أما العلبة هذه تاع التوابل الخاصة غير فقط ب50,000، يعني وكي تديهم في زوج يخلوهم لك ب140,000، يعني والله العظيم ما تلقيها كامل بهذا السعر. أما بالنسبة للتوابل الخاصة فيها خليط البطاطا المقلية، فيها توابل الشواء، فيها توابل تاع اللحم، فيها خليط درسه تاع السردين، فيها الخليط تاع الحريره، يعني تبغي ديري الحريره كاين mélange تاع الحريره، فيها تاني تاع الشوربة، فيها تاني خليط تاع الخبز. يعني هكا ما تروحيش تشري من هذوك تاع الميزان، يعني انا ننصحك انك تشريهم هكا ب l'emballage نتاعهم. فيها خليط الخبز، فيها خليط تاع الشاورما، فيها خليط تاع السمك يعني تاع الحوت ماشي تاع السردين، وفيها خليط الدجاج، يعني كمية ما شاء الله فيها 10 فقط ب50,000، وهادوك اللي ملهي فيها 11 وحده فقط ب100,000. يعني وكي تدوهم في زوج يعني تكوموندوهم في زوج السعر ينقص لكم يولي لكم ب140,000، والتوصيل متواجد حبيباتي. للتواصل معهم يعني كاين صفحة نتاعهم نخليها لكم في صندوق الوصف، هكا تضغطوا في هذاك صندوق الوصف نخلي لكم الصفحة نتاعهم ونخلي لكم كامل les supérettes اللي متواجدين هنا في وهران وحتى في عين الترك. نتمنى حبيباتي ان شاء الله يا ربي فتكم بهذه التوابل، السعر وسومه وبنه وريحه ما شاء الله. للتوابل الاساسية الوزن نتاعهم 550 غرام، اما التوابل الخاصة الوزن نتاعهم 300 غرام. المهم حبيباتي نقول لكم مع السلامة، نتلاقوا ان شاء الله يا ربي في فيديو جاي. نقول لكم سلام.